صباح المزاج يا عم فتحي. صباح الفل يا ميشو، ازيك يا حبيبي؟ امال العروسة فين؟ انت قاعد لوحدك ليه كده؟ قصدك بنت فتحي؟ الا هو في غيرها يا عم فتحي؟ راحت الشغل يا ابني. ها قول لي بقى، كلمتها؟ كلمتها بس ما اعرفش مالها بصراحة، مش عارف ايه اللي في دماغها. ايه مالها يا عم فتحي؟ قالت لي كل شيء اسمه نصيب. ما تزعلش منها يا ميش، الدنيا غلبانة، بس انا ما اعرفش ايه اللي جرالها. انا قلت اول ما هقول لها هتفرح وتملى الدنيا زغاريت، بس اول ما قلت لها كأن سهم الله نزل عليها. انا مش عارف ايه اللي في دماغها. لا اله الا الله. انا لما طوعتك ورحت معاك انت فوزي الترك الفندق عشان الراجل الشامي، كان عشان انت قلت لي اني واكل فلوس على ناس غلابه. انا كل اللي كنت بحلم بيه راجل يصوني واكل معاه اللقمه في طبق واحد ويتقفل علينا بابنا. وايه اللي حصل يا دنيا؟ انت مش كنت عايزاني؟ ايدك غرقانه بالدم يا ميشو. انا سمعت كل حاجه بينك وبين اخوك. انا صحيح حبيتك وكنت مستنيه اليوم ده بفارغ الصبر، بس مش هينفع هيتقفل علينا بابنا وانت نايم جنبي وفي ناس تعبانه ما بتنامش. انا ما مدتش ايدي على حد ما يستاهلش. انت خلاص عملت نفسك قاضي وحكمت عليهم؟ كل اللي خلصت عليهم كانوا يستحقوا الموت، علشان بوجودهم في الدنيا كان في ناس كتير تانية هتتظلم ومش هتعرف تنام. انا ما قتلتش، انا كنت بس الايد اللي بتقتل، ولو انا ما خلصتش كان في غيري هيخلص وهيقبض التمن. الدنيا بتصفي حساباتها معايا في كل مرة، وهي اللي ظلماني. ليه بقى بيدك انت يا ميشو؟ ها؟ وفي الآخر بتلوم على الدنيا وتقول هي اللي ظلماني؟ علشان ده قانون الدنيا. من يوم ما وقعت في الشوارع وانا شايف القوي هو اللي بيعيش، الغلبان بينداس على الأرض لحد ما بيموت، واللي ما بيموتش بيحلم كل يوم باليوم اللي يبقى فيه قوي عشان يدوس على الناس اللي داسوا عليه. وليه من أصله؟ ليه من أصله تستنى اليوم ده؟ ما تسلم أمرك لربنا وهو المنتقم. الناس اللي زي دي ما يعرفوش ربنا، عشان كده أنا عملت كل ده عشان أبقى قوي وثابت واقف على رجلي قدامهم ومحدش يقدر يدوسني تاني يا دنيا. وبقيت قوي يا ميشو ولا بقيت زيهم؟ قلبك مات ومبقتش شايف غير بعينيهم، وبعدين انت مش قلت حتى لو سبتهم مش هيسيبوك؟ طول ما انا واقف على رجلي وقوي محدش هيقدر يقرب لي. هيوقعوك يا ميشو وهيدوس عليك ومش هيسيبوك غير وانت ميت. اسألنا انا، بص على ابويا وانت تتأكد وتعرف كل حاجة. انا عشت طول عمري احلم باليوم اللي اخد بطاره من اللي عملوا فيه كده، وما قدرتش ما قدرتش اخد بطاره وابقى زيهم. دنيا خليكي جنبي يا دنيا، ما تسيبنيش، احنا مالناش غير بعض. دنيا خلاص بقت زيك ومش عايزه اي حاجه من الدنيا، ولا حتى انت يا ميشو.